بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم صلى الله عليه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يسعدكم جميعا في الدنيا والآخرة. كنا ضربنا لكم موعد يوم السبت في الحديقة الحمام في جاردن دي سي كما قلنا لكم. رانا متواجدين الآن في الحديقة الداخل، وسنشرع كما قلنا في تكريم التلاميذ الناجحين في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم، توزيع شهادات، وكذلك استدعينا التلاميذ اللي نجحوا معنا في مسابقة القرآن اللي درناها في القناة كذلك يحضروا معنا اليوم. سنشرع إن شاء الله عز وجل في تكريم التلاميذ وتوزيع الشهادات. خليكم معنا. طيب نبدأ بالتكريمات. قلنا كما ضربنا لكم موعد تكريم التلاميذ الناجحين في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم 2021. نبدأ بالتلميذة الأولى، التلميذة هاجر. هذه من نجحت معنا في القناة في مسابقة القرآن، وكذلك نجحت في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم. جبنا لها الجائزة تاعها، التكريم تاعها تاع مسابقة القرآن، وكذلك جبنا لها شهادة لتفوقها في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم. راح تعطينا كلمة صغيرة لنجاحها هذا العام. تفضلي سمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي هاجر عزوز سمية، أدرس في مدرسة عدل الواحد في عين الملحة، وأشكر كل من ساعدني في تفوقي في شهادة التعليم الابتدائي، منهم الأستاذ محمد الفلقوقي وأمي ووالدي ومعلماتي. بارك الله فيك، ربي يحفظك. نتمنى لك إن شاء الله النجاح في مسارك الدراسي في السيام وفي الليسي، وإن شاء الله حتى في الجامعة. ما زلنا مع التكريمات. نمروا للتلميذ الثاني. التلميذ هذا من الناجحين اللي نجح معنا في مسابقة القرآن اللي درناها في القناة. جبنا له الجائزة تاعو تاع مسابقة القرآن، وجبنا له كذلك شهادة نجاحه في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم 2021. يسكن هنا في العاصمة. راح يعطينا كلمة صغيرة حول نجاحه في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم. السلام عليكم. أنا التلميذ صفوان، أدرس بمدرسة الدهاليز الثلاثة، حصلت على شهادة التعليم الابتدائي بمعدل 79. ما شاء الله، 9.70 ما شاء الله. وأشكر معلماتي. بارك الله فيك. نتمنى لك إن شاء الله النجاح، نتمنى لك النجاح في مسارك الدراسي في المتوسط وفي الثانوي، وحتى إن شاء الله عز وجل في الجامعة. ربي يوفقك إن شاء الله. طيب نمر للتلميذة الثالثة ولا الرابعة على ما أظن، تلميذة إيناس اللي كذلك نجحت في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم. راح تعطينا كلمة صغيرة حول نجاحها في شهادة التعليم الابتدائي هذا الموسم. تفضلي. أنا تلميذة أدرس في السنة الخامسة ابتدائي، لقد تحصلت على معدل 9.60. أدرس بمدرسة عصافير الجنة الخاصة بالكليتوس. أشكر كل من ساعدني، وأيضا أمي وأبي وأستاذي. بارك الله فيك. نتمنى لك إن شاء الله النجاح والتوفيق في مسارك الدراسي، وإن شاء الله ربي ينجحك كذلك كما نجحتي في السيزيام. نتمنى لك النجاح في البيام وفي الليسي، وإن شاء الله في الجامعة إن شاء الله. طيب نمروا للتلميذة الموالية اللي اسمها كما قلت لي أول مرة نتلاقى مع التلميذة، واسمها لانا. التلميذة لانا تسكن هنا في الجزائر العاصمة، كذلك من الناجحات في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم 2021. راح تعطينا كلمة صغيرة حول نجاحها. تفضلي لانا. أنا لانا تلميذة في السنة الخامسة ابتدائي. تحصلت على شهادة التعليم الابتدائي بمعدل 8.70. ما شاء الله. أشكر أمي وأبي وكل من ساهم في تعليمي. بارك الله فيك. نتمنى لك إن شاء الله، نتمنى يما راهي تقول الشكر للأستاذ، هي نساتني معليش. بارك الله فيك. نتمنى لها النجاح والتوفيق في مسارها الدراسي اللي مازال في السيام إن شاء الله، وفي الليسي، وإن شاء الله حتى في الجامعة إن شاء الله. ربي يوفقها إن شاء الله. طيب نمر للتلميذة الموالية، التلميذة رانيا. جاتنا هنا كذلك مقيمة هنا في الجزائر العاصمة، من الناجحات في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم 2021. راح تعطينا كلمة صغيرة حول نجاحها في شهادة التعليم الابتدائي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا التلميذة رانيا التي أدرس بمدرسة مظاهرات 11 ديسمبر. تحصلت على شهادة التعليم الابتدائي بمعدل 9.80. أشكر والدي العزيزين ومعلمتي الكريمة، وأشكرك أنت أستاذ وكل من ساعدني. بارك الله فيك، ربي يحفظك. نتمنى لك إن شاء الله النجاح والتوفيق في مسارك الدراسي اللي بقالك، وإن شاء الله نشوفك طبيبة إن شاء الله عز وجل. إن شاء الله.
طيب ما زلنا مع التلميذات ولا التلاميذ اللي نجحوا هذا العام في شهادة التعليم الابتدائي. راهي معنا أمينة، وأمينة عندها صفة خاصة، جابت المعدل 10 من 10. هذه لازم نورمالمون كان درنا لها أكثر من هكا، لكن الله غالب عندها معدل 10 من 10، متميزة. راح تعطينا كلمة صغيرة حول نجاحها في شهادة التعليم الابتدائي. تفضلي أمينة. أنا التلميذة العربي بعمران أمينة، أدرس بمدرسة الشهيد بوكابوس العربي. تحصلت هذه السنة على شهادة مرحلة التعليم الابتدائي بمعدل 10. أشكر أبي وأمي وكل من ساعدني في هذه السنة الدراسية. بارك الله فيك، نتمنى لك إن شاء الله النجاح والتوفيق في مسارك الدراسي اللي بقالك. إن شاء الله ربي يوفقك إن شاء الله. في التكريمات كما قلنا. الآن رانا مع تلميذ أكرم اللي كذلك من الناجحين في شهادة التعليم الابتدائي لهذا الموسم 2021. راح يعطينا كلمة صغيرة. تفضل أكرم. السلام عليكم، أنا تلميذ خروف أكرم، حصلت على معدل 8.9. أشكر أبي وأمي ومعلمتي على مساعدتي ودعمهم لي. بارك الله فيك، نتمنى لك إن شاء الله النجاح والتوفيق في مسارك الدراسي اللي بقالك، وربي يوفقك إن شاء الله.